السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله مستنيينكم في مهرجاناتنا اليومية من فاشونيستا بكل فروعنا. النهارده بنصور من فرع مدينة نصر، معانا كوليكشن كبير جدا، تيشيرتس رجالي ستايلات مختلفة، ومعانا برضو تيشيرتات رياضية، فرق كورة وتيشيرتات رياضية سبورتيف وحاجات كده. نبتدي مع بعض بسم الله. تيشيرت رجالي اديداس برينتد، فرع مدينة نصر، شارع متولي الشعراوي، عمارة 16 بعد مستشفى الماسة، في اتجاه موقف حي العشر. كوليكشن بقى كبير جدا، بولو اوريجينال رالف لورين، كل ستايلات التي شيرت الرجالي. بولو هوايان حلوة جدا، بيزك ان شاء الله مستنيينكم في كل فروعنا، فرع مدينة نصر، فرع حدائق الاهرام، فرع شبرا الخيمة، فرع عين شمس، فرع حلوان، فرع المعادي. بنفتح يوميا من 1 ل10، بنفتح كوليكشنز جديدة يوميا رجالي وحريمي واطفال. النهارده بنعرض من فرع مدينة نصر كوليكشن تي شيرت رياضي وتي شيرت عادي خروج وهوايان وبرينتد. ستايلات بقى كتيرة، راوند printed Marks and Spencer, super dry, printed corner. ادي بقى ستايل المعلم ريفر ايلاند، كورنر تاني. بعلم ايه الحاجات الرياضيه. معانا طقم كامل تريننج، جاكيت خفيف رياضي، ادي البنطلون بتاعه، كيت رياضي بقى اديداس، تيشيرتات كوره، بوما، اديداس، تي شيرت باسكت بول، مانشستر يونايتد نايكي، كله شغل اوريجينال. كل تيشيرتات الكوره مش هاي كوبي، كله اوريجينال. دي نايكي كمان، دراي فيت، مانشستر يونايتد تي شيرت التريننج اديداس حلوة جدا، اديداس كله شغل اوريجينال. اديداس تاني في كات، تشيلسي اديداس، دراي فيت رانينج برشلونة، نيمار اندر ارمر، تي شيرت اديداس ريال مدريد، وادي تي شيرت ريال مدريد اديداس
حلو جدا، شغل رياضي كله اوريجينال. اندر ارمر. نرجع بقى للتيشيرتات، تيشيرتات الخروج. دي بقى ايه، حته كده ماستر بيس بيزك، حلوه جدا، فيها شغل من ورا. كات هوايان، ظهرا مان. وادي ظهرا مان كمان بولو. ظهرا سعرها اصلا 19 يورو، 20 في 20 400 جنيه. احنا عندنا على الميزان هنا تعمل لها 100 جنيه او 110. ظهرا اوريجينال بولو سليم فيت هولستر في. ستايلات بقى كتيرة جدا تناسب كل الأعمار وكل الأذواق. نايكي برينتد قطن. وادي ظهرا مان برضو بولو بيزكس. دي بقى ايه، حته كده ظهرا البيزك بتاع ظهرا الابيض، طبعا جيب من قدام جامده جدا. سكوتش سودا بولو هوايان. لي كوبر، لي كوبر الاوريجينال سليم بيزك. كل الستايلات. تيشيرتات الفونكي الطويلة. وايت بيزك حلوة جدا. ستايلات كتيرة جدا. نرجع للرياضي، عايز اوريكم حاجات كتير قوي. ارسنال نايكي. ادي حته برضو نايكي دراي فيت 90. ستايلات كتيره جدا. ان شاء الله مستنيينكم في مواعيدنا اليوميه. تصبحوا على خير.